في وسط الدوشه واللخبطه والصوت العالي اللي انتوا بتشوفوه الان، في ناس كتير احتارت. طب يا دكتور ازاي؟ احنا بنسمع كلام كتير متناقض. بنسمع اللي يقول اقطع الخضروات عشان مضره، وبنسمع اللي بيحكي ان الدواجن والبيض اكل سيء جدا وما ينفعش ندخله جسمنا، وبنسمعك وانت بتقول اقطع السكر والخبز والحلا والمعجنات وان السكر ده هيأذيك بشكل مباشر وان سم ابيض، وبنسمع اخر بيقول ان الملح ده سم ابيض اخر ما ينفعش تاكل اكل فيه ملح، وبنسمع اخر بيقول لا ده السكر ده مفيد. في تضارب يا دكتور، وفي ناس بتطلع تقول الفاكهه مضره وناس بتقول لا ده فاكهه ده طعام اهل الجنه وثمار اهل الجنه ومفيد. وبنسمع ان اللي بيقول الادويه ممكن تفيدنا والاخر يقول لك ان الادويه دي اتعملت عشان تموتنا كبشر. احنا نصدق مين؟ احنا نمشي في اي اتجاه؟ انا كمريض ما اقدرش احكم، محتاج حد يرشدني ويعرفني الصح والغلط. انتوا ما اجتمعتوش مع بعض ولا اتفقتوا مع بعض علشان احنا نكون على موقف واحد، وكل الناس افاضل وبنثق فيهم، لكن احنا احترنا وصلنا للحيره. ايه الصح وايه الغلط؟ هل القطاع الطبي نعرف نستغنى عنه؟ هل الدواء فعلا مؤامره 100% مؤامره وما ينفعش ان احنا ندخله جسمنا لانه كيماوياته بتضر جسمنا؟ هل الاكل اللي احنا بنقوله نعمه ربنا دي اصبح كله سيء، ولا في اكل جيد ممكن نعتمد عليه وفي اكل لا؟ الفيديو ده انا عامله بكل حب لاخواتي، لان السؤال ده انا اتسالته كتير، فانا هرد عليكم بشكل منطقي وبالراحه وبالورقه والقلم. انا اتفق معاكم كلكم ان الاكل اصبح سيء كله. الخضروات اللي حضرتك بتجيبيها الان، هل هي مزروعه زرعه ربنا الطبيعيه؟ يعني اكل كده طلع في البر طبيعي من غير ما البني ادم يتدخل فيه ولا يضع له كيماويات؟ لا طبعا. اذا هي مش 100% جيده. الدواجن، هل هي تربيه بيتك وانت عارف انت اكلتها ايه وعاملاها ازاي ومربيها في فتره قد ايه؟ لا طبعا. اذا هي مش جيده 100%، مش هيلثي، مش صحيه 100%. هل اللحم انت ضامنه اللحم اللي جاي ده البقره دي كانت بتاكل ايه او بتعمل ايه او بتتهرمن او ما بتتهرمنش؟ هل الحليب اللي جاي لك منها ده انت ضامناه فعلا هو حليب اورجانيك طبيعي مثل اللي كنت بتشربيه من 20 عام، بتجيبيه في كيس شفاف كده وتغليه تشربي منه اليوم والغد واليوم الثالث ما تعرفيش تشربي منه، لونه وطعمه وريحته تغيره؟ ولا علبه الحليب اللي عندك دي بتقعد معك 6 شهور تاريخ صلاحيتها تختلف كتير عنها؟ طبعا تختلف. وخدوا بالكم، انا كلمتكم عن الدواجن وعن البيض وعن الخضروات وعن الفواكه اللي احجامها غريبه اللي انتم بتشوفوها طالعه طول السنه واوان غير اوان. انا كلمتكم عن الاكل اللي يندرج تحت قائمه الاكل الصحي. انا بديت بالاكل الصحي، اللحم والدواجن والبيض والخضروات والفواكه والحليب، ده من قائمه الاكل الصحي، وبدات بيه متعمد ان انا اوضح لك ان الاكل كله اتلعب فيه، فاصبح الاكل بتاعنا كله فيه مضره. طب ايه الدليل على كلامك يا دكتور؟ هل مجرد كلام انشا بيتقال؟ لا، الدليل على كلام الامراض وانتشارها، حده وانتشار الامراض هو دليل كلامي. مفيش دليل بعد كده. وما تاخدش مني، انظر حولك، انظر لمعدلات الاصابه بالسكر يا حبيبي، انظر لمعدلات اصابه الناس بمشاكل الهضم المزمنه، انظر لمعدلات الاصابه بالاورام، انظر للاطفال والنشء اللي جاي، انظر لتحرك الحكومات، بلد مثل الامارات وبلد مثل السعوديه وبلد مثل مصر، ايه الحملات اللي طالعه دي علشان توعي الناس وامراض القلب ومشاكل شرايين القلب والسكري، وان هم هنا في الامارات يزيلوا الضريبه على المنتجات اللي هنقلل فيها السكري، وان البلد الله يحفظه الشيخ سلطان القاسمي في الشارقه يعمل يعني المخابز السنبله وطحين مش معدل يعني مش مهجن وبالجلوتين الطبيعي بدون تركيز جلوتين وحبه كامله، ويعمل حليب المليحه شكل طبيعي بدون اي اضافات وبدون اي تدخل. توجه الحكومات دي ليه؟ وفي السعوديه حملات التوعيه ويقول لك ده شبيه جبن ومشروبات الطاقه دي بتعمل كذا. ليه الحكومات بدات تتدخل؟ ان هم شايفين مصيبه، شايفين اللي انا وانتم مش شايفينه، شايفين اللي انتم مش شايفينه، شايفين. لان البلد، خدوا بالكم، البلد اللي هتسكت وهتفضل وضع دماغها في الارض ومش منتبهه لحجم المشكله هي هتفقد شبابها، والشباب هي عجله الانتاج، مش هتلاقي شباب ينتج. نصف سكانها هيكونوا مرضى واكثر من نصف السكان هيكونوا مرضى. فالمريض ده بغض النظر ان انا كدوله هتحمل اعباء علاجه لانه مريض لازم اعالجه، هو انا فقدته اصلا من عجله الانتاج، ما حد بينتج لي ولا بيساعدني. والتدهور اللي انت شايفه على الساحه ده ليه اسباب، هو في الاخر كل واحد بيدلي بداله وبيحاول ينقذ ما يمكن انقاذه.
انا لما طلعت اتكلمت بشكل واضح ومتابعيني بيتكلموا بلساني لان هم فهموا انا قبل ما اقول كل كذا وما تاكلش كذا انا شرحت. انا قلت لك السكر سببه ايه، طريقه اكلك الغلط عملت ازاي فيك وسببت لك خلل ايه في جسمك، فوجب انك تعمل 1 2 3 عشان تصلح مشكله انت اللي تسببت فيها. فوضعت لك الاسباب ووضحت لك طريقه حلها، فكان انت قادر تختار الاكل عن اقتناع. يعني اما جيت قلت لك السكر والخبز والحلا والمعجنات دول ربنا خلقهم ليه يا حبيب اخوك؟ خلقهم عشان يعطونا طاقه يا دكتور. يعني ما فيهمش بروتين بيبني عضلات؟ لا ما فيهمش. يعني ما فيهمش كالسيوم بيبني عظام؟ لا ما فيهمش. يعني ما فيهمش احماض دهنيه بيبنوا لي اعصابي؟ لا ما فيهمش. طب ربنا خلق النوع ده من الاكل ليه؟ عشان يعطوني طاقه. حلو وجميل، انت اللي جاوبت. هل انت فيك طاقه الان؟ لا. طب انت واكل ايه اخر وجبه؟ انا واكل خبز واكل باستا وشارب عصير. طب مش الاكل ده المفروض كان يعطيك طاقه؟ طب ما اعطاكش طاقه ليه؟ انت ليه بيحصل لك خمول وكسل بعد ما بتاكل الكربوهيدرات والنشويات والسكريات اللي هي مصدر الطاقه الرئيسي وغذاء المخ الرئيسي؟ وانا متفق معكم على كده ان النشويات والكربوهيدرات هي مصدر الطاقه الرئيسي لكل الناس. لكن هل انت فيك طاقه وانت بتاكلها؟ لا انا ما فيهاش طاقه. فاذا انت فقدت الميزه اللي فيها، الفايده الوحيده اللي فيها انت فقدتها، فوجب عليك قطعها علشان جسمك حصل فيه خلل بسببك. حصل مشكله صحيه في جسمك بسبب طريقه استهلاكك للنوعيات دي من الاكل، فحصل تغيرات في جسمك تستوجب قطع الاكلات دي فتره من الوقت حتى اعاده اصلاح الوضع. وقلت لمريض السكر خد بالك السكر والخبز والحلا والمعجنات اللي انت بتاكلهم جسمك مش قادر ياخد منهم طاقه، فبيروحوا للدم، فهم اللي بيعملوا لك ارقام سكر مرتفعه. فانت لازم تقطعهم وتستبدلهم بنوعيات اخرى طالما في متاح نوعيات تعيش عليها حتى تصلح مشكله. ولما اتكلمنا مع مريض الجهاز الهضمي قلت له انت ايه اكتر شيء بيتعبك؟ الحليب، اقطعه. البقوليات بتتعبك لما بتاكلها؟ لا بتتعبني، اقطعها. المعجنات والمخبوزات لما بتاكلها بتتعب، تعرف تنام بالليل؟ لا انا بتعب يا دكتور ما اقطعها. وقطعنا الاكلات اللي بتاذي جهازك الهضمي وعملنا صيام متقطع وحددنا توقيتات الاكل المناسبه علشان نريح جهازك الهضمي ونعطي الاتاحه ان بطنك تعيد بناء وترميم جدار معدتك وامعائك. ونصحناك بمكملات وشوربه العظام والكولاجين اللي فيها اللي يعيد بناء وترميم جدار معدتك وامعائك، وحسنا من بكتيريا امعائك وهكذا. ولما كلمنا اختي بتاعت الغده الدرقيه وحكينا لها عن هيمنه الاستروجين وقلنا لها ان تكيسات المبيض اللي كانت عندك من زمان هي مرتبطه بالاكتئاب اللي كان عندك في السنين اللي فاتت، ومرتبطه بالغده الدرقيه اللي عندك اليوم والعقد اللي طلعت فيها، وان التليفات والتكيسات اللي في الثدي مش بعيده عنك، ان دي اشكاليه هرمونيه وده مكان هرموني اخر، وان التليفات اللي في الرحم ايضا مرتبطه بوضع هرموني غير منضبط في جسمك وكسل كبدك في انه يتعامل مع الهرمونات دي اذا كان تنظيميا وينظمها داخل جسمك او اذا كان يمنع اصلا دخول الهرمونات دي لجسمك لان هي موجوده في الاكل. فكان الموضوع بالنسبه للمرضى بتوعنا عن اقتناع، هم فاهمين انا بتكلم في ايه. طب كبدي كسلان ليه يا دكتور؟ وضحت لك ببساطه. انت بتشرب كحول؟ لا الحمد لله انا مسلم. خلاص يبقى استبعدنا السبب ده. انت عندك فيروس سي او بي؟ لا الحمد لله انا عملت الفحوصات وما عنديش فيروس سي ولا بي. طيب ممكن تعمل لنا اشعه تلفزيونيه على كبدك نشوف عليه دهون ولا لا؟ لان ده السبب الثالث لكسل كبدك. والمشكله انا وانت متفقين اذا كانت في الهضم او في الهرمونات او في تنظيم السكر في الدم هي جهه الكبد. تعالى نعمل اسنان على الباطن لقينا في دهون على الكبد، حلو احنا مسكنا سبب لان دي وظائف كبد، ما تيجي نعالج دهون الكبد. طب دهون الكبد دي بتتعالج ازاي يا دكتور؟ هل ان انا اخد ابر تنحيف؟ هتنحف في المطلق لكن مش من الدهون اللي على الكبد. طب انا بدي انحف من دهون الكبد يا دكتور؟ يبقى جسمك لازم يروح ياكل الدهون دي. كيف يا دكتور؟ ان انا اقطع السكر اللي هو الطاقه الاساسيه اللي بتدخل من بره فبتمنع جسمي انه ياكل من الدهون. فانا لو قطعت السكر والخبز والحلا والنشويات جسمي عايز طاقه عشان يعيش، هيروح ياكل من الدهون. فدي حاله هحول بها جسمي فتره وقتيه انه يعتمد على الدهون اللي في الداخل كطاقه بدلا من هو يخش له سكر من بره. اتمنى تكون رسالتي وصلت، اتمنى اكون وضحت لكم الجدل اللي قائم. مفيش اكل في الحياه طالما ربنا حلله مضر، ولا انا ولا غيري ولا الف واحد مثلي يقدر يحرم عليك اكل معين. الاكل كله نعمه من عند ربنا وجسمك يقدر يتعامل مع كل الاكل، والدليل ان في ناس بتاكل كل الاكل وما بتمرضش وما بيحصلهاش اي شيء. لكن كلوا واشربوا ولا تسرفوا، وكلوا واشربوا ولا تسرفوا بعد ما تدفع الفاتوره وتحاسب على الضريبه وترجع الوضع كما كان، تمشي بالايه الكريمه كلوا واشربوا ولا تسرفوا، ما تمرضش ابدا. شوف الصحه والعافيه يا حبايبي.